يا تبون بركة ما عطيت. تبون غير يعطي. احشم، بركة من العطيه. غير يعطي، بصح الشعب الجزائري ما يعطيلوش. تخرج على الصف نعطي. العطايا لبرا معليش. parce que راك عطيت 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 حتى وليت اكبر رئيس عطاي في افريقيا. قال لك تبون زاد عطى 200 مليون لبنان. اعطيله اعطيله، كم باقي معنا؟ 100000 سنة، اعطيه يلا. ويفعلها تبون ويهدي لبنان 200 مليون دولار. تبون يتبرع ب 200 مليون دولار. 200 مليون دولار. 200 مليون اورو يا جدك. لإعادة إعمار جنوب لبنان. شكون نتايا باش تعمر لبنان؟ شوفوا جنوب لبنان وشوفوا جنوب الجزائر المهمش. راه اللبنانيين في بيروت احسن من الجزائريين في العاصمه. الجزائر العاصمة في ذيل الترتيب بالنسبة للمدن والعواصم القابلة للعيش. حافظت العاصمة الجزائرية على ترتيبها من حيث أسوأ المدن للعيش. ما الشر الشر يقطع فيكم يا ناس عايشين في الشر والميزيريا وعايشين في وضع لا يحسدون عليه. الماء ما عندكمش باش تغسلوا قيعانكم، الماء ما عندكم. اللبنانيين عندهم الماء، عايشين مزيان، ما كنشوفوش اللبنانيين في الطوابير. عندنا الدنيا واخده، مش لاقيه واش تداوي، مش لاقيه واش تاكل. معاناة غزة، مش معاناة غزة والجزائر كيف كيف. هذه اللي ورايا غيسحب لكم انها غزة، هذه وهران في الجزائر. تبان لي مشي غزه اللي راهم محاصرين، حنا اللي رانا محاصرين، هذوك هما راهم يموتوا شهداء، حنا رانا نموتوا كي الكلاب. إنا لله ودعمة.